السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة. وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. السلام عليكم. اليوم بدون مقدمات غادي نكملو الكاستيون الثانية ديال سانسي، ديال البارتي الأولى ديال سانسي. لا كاستيون شنو كانت تقول؟ فان تيكال فان معرفتش داو ديك شنو نقدر نحسبو من بعد كما تيكال ديك الصوم شوف كما هي لا ليميت ديال يو ان. دونك نحاول نديفلوبو يو ان. Donc la question 2. UN هي la somme من ك تساوي 1 حتى ل n نجيو ك ناقص ln دو n. اوكي، ولا لاحظنا هنايا من الأحسن نديفلوبيو هاد لا somme ولا نبقاوه هو كامل بلا ما نبداو من UN. نحيدو UN. on a اوكي la somme somme ك تساوي 2 1 plus la somme ك تساوي 2 تاع n تاع تاع نشوف c'est-à-dire les sommes partielles، يعني لا somme ماشي من ديال ديك لا somme كاملة، لا somme من 2 تاع n ماشي كامل. المهم 1 sur k ناقص ln تاع k نعمل لي k موان 1. هادي غالبا غنلقاوها كتساوي u n. شنو sn تساوي sn pour n appartient à n étoile. حنا بادين من n égale 2 من n étoile pour c'est 1 plus هنا لا somme هادي نقدرو نحطوها بوحدها هي لا somme من ك تساوي 2 حتى ل n تاع 1 sur k ناقص لا somme من ك تساوي 2 حتى ل n تاع ln دو k عامل دو k ناقص ln دو k موان 1. فوالا هنا كاين واحد التلسكوباج نقدرو نديروه هنا، نقدرو نلاحظو بلي نقدرو نجمعو هذا في لو كا إيكال 1. دونك يولي هنا لا somme من ك تساوي 1 حتى ل n تاع 1 sur k ناقص هنا التلسكوباج باينة خصو يعطينا في الآخر ln دو n متحتاجش التفكير. وهادي كاملة هادي هي hn. دونك hn ناقص ln دو n اللي هي un. دونك on tendront n vers plus l'infini tendront vers plus l'infini la limite تاع un كتساوي لا ليميت تاع sn اللي هي لا somme ك تساوي 2 1 plus la somme حتى plus l'infini ك تساوي 2 حتى plus l'infini ولا بجوجتهم من n فحال n فحال k تاع داكشي اللي كان تما هو k ناقص ln دو k عامل لي k موان 1 ياك مقلتهاش. فوالا وهادي ديجا نوطيناها هي غاما. دونك غاما كتساوي ديك المجموع بلا ما نعاود نكتب. لا كاستيون مازال ما هداهم والله يخدمو بليزيكيفالونس. ماشي مشكل. Question B. Qu'est-ce qu'on veut déduire? C'est que Vn est égal à داكشي. حنا لقينا أن Sn est égal Un، يعني هاد لي سون بارتيال ديال هادي. وحنا عارفين بلي لا ليميت تاع Sn ناقص Sn اللي هي غاما اللي هي هنايا في هاد الحالة
غاما حتى هي غاما ناقص يو ان، هاديك تسمى لو غيست ديال السيري إيوا لا صوم من ان بلس ان تاع بلس لانفيني تاع داكشي اللي داخل، داكشي اللي داخل فهو هاد ان سور ان بلس ان سور كا ناقص ان سور كا ناقص الين تاع كا عامل لي كا موان ان. وإلا مبانتش لينا نقدرو نشوفوها بهاد الطريقة، هنايا لا ليميت هو لا صوم من كا كتساوي دو تال بلس لانفيني ناقص لا صوم من كا كتساوي دو تال ان، يعني المجموع من جوج حتى بلس لانفيني نقصو منو المجموع من جوج حتى الان، يعني نبداو المجموع ديالنا من ان بلس ان حتى بلس لانفيني، وهادي هي اللي كتعطيها ليغاليتي ديالنا، هادي هي غاما ناقص ان كما ناقص ان، وهادي اللي سميناها في ان بلوتو. ديها اون فاصون دو فوار الامور تانجيما. نشوفو السؤال الاخر قالنا conclure ديك الديفلوبمون asymptotique. Comment on peut conclure ça? Bon, دابا حنا عارفين بلي Vn هي Un هي غاما ناقص Un، دونك Un هي غاما ناقص Vn، دونك إلا عرفنا نديفلوبيو هذا نديرو هاد الديفلوبمون تاعو غادي نعرفو الديفلوبمون تاع Un هي في الأصل هي Hn ناقص ln دو n تساوي غاما ناقص Vn، يعني أن Hn تساوي ln دو n بلس غاما بلس Vn، دونك خصنا نلقاو الديفلوبمون تاع هذا شي ايكيفالونس لشي ديفلوبمون باش نستنتجو ديك الديفلوبمون اللي مبغاو هو هذا، دونك غالبا غيكون Vn الديفلوبمون تاعو هو هداك ان سور دو n بلس بلوتو تاع ان سور ان، وباش نلقاوه Vn راه مديفينيا بون سيري اون غيست دون سيري. حنا عندنا في لي تيوريم تاعنا اللي درنا هاد المره اللي فاتت واحد التيوريم كتقول لنا كيفاش نديرو ليكيفالونس تاع اون شنو سميتها اون غيست دون سيري، دونك هاديك التيوريم نطبقوها، هادي هادو هما التطبيقات الرئيسيه ديالها. المهم هنا التطبيق كيداير ما نقدروا نطبقوها حنا بالافكار اللي كنا هضرنا عليهم ديك المره، كما هذا التطبيق باين وسهل. on a Vn on a quel que soit n appartient à n égal لا كانت نقرا كانت n égal يا لا somme تاع 1 sur k ناقص ln de k عامل لي k moins 1 k غادا من 2 حتى بلس لانفيني ياك جو بونس 2 حتى بلس لانفيني. cherchons un équivalence تاع هادشي اللي داخل on a de plus من n plus 1 plutôt خلاص صافي. Ok, donc cherchons le développement تاع هذا 1 sur k ناقص ln de k على k moins 1 هي 1 sur k، نقلبو هاد الشي plus ln de k k moins 1 sur k هي 1 moins 1 sur k، développement تاع هذا هو 1 sur k ناقص 1 sur k plus 1 sur 2k carré plus plutôt 1 sur k carré. Voilà. باش نمشي مع هادي يولي لنا 1 sur 2k carré plus plutôt 1 sur k carré. Voilà. كنتخلق لي الحساب هنا هادشي بوحدو. Or on a
هاد لا série 1 sur k carré convergente سي غير ريمان اي لا حنا بغينا نلقاو ليكيفالونس قلنا باش غنلقاو ليكيفالونس تاع هادي. الفكرة هنايا اللي بكل بساطة عندنا أن 1 sur k carré على شكل f de k، وهاد f هي 1 sur x carré اللي هي ديكرواسونت، وعندنا ديك التيوغيم اللي كتدير لينا ليكيفالونس لي زانتيغرال. دونك إلا نطبقو هنا دونك نمشيو نحيو هادشي كاع نخليها هكا f décroissante f positif دو كاع نقدر نزيد حتى الكونديسيون الاخر حنا خدامين في الكا ديال الكونفيرجونس معناه كاينه تما اسور اكس كاري دونك ندير من واحد حتى لان ولا حتى بلوس لانفيني نقدر نديرها حتى 1 sur x carré دي x converge ولا نديرها f نقول لو كونديسيون جينيرال فوالا باش ندي كان يخدم في الكاد كونفيرجونس. هاد لي كونديسيون كاملين غادي يعطيوني الحق نقول ان هاد لا سوم بارسيال من كا تساوي 1 بلس 1 تال بلس لانفيني تاع 1 sur k carré يكون équivalent لهذا لا سوم الانتيغرال من 1 بلس 1 تال بلس لانفيني ديال f دو t دي t. وأيضا هذه كاك تساوي 1 بلس 1 تال بلس لانفيني 1 sur k carré جوتو تاع هادي جوتو يساوي جوتو تاع الانتيغرال من 1 بلس 1 تال بلس لانفيني تاع f دو t دي t. وإلا حسبنا هاد الانتيغرال بلا ما نضيع الوقت في الحساب ديالو يكون هو من موان 1 sur x من 1 بلس 1 تال بلس لانفيني بلس لانفيني يساوي 0 ناقص هادي ناقص لي 1 sur 1 بلس 1 دونك نحل هادشي كامل خلينا 1 sur 1 بلس 1 حتى هنا تكون 1 sur 1 بلس 1 جوتو تاع 1 sur 1 بلس 1. دونك فوالا كاش كنا ديمونطري حتى الان شنو كنا شحال كانت ليغاليتي ديالنا ليغاليتي الاخرانيه كاع هاي دي في ان لا لو تيرم جينيرال تاع في ان 1 sur k ناقص 1 ناقص ان تاع k على k موان 1 كيساوي هادشي. نكوبيها كوبي حتى هنا كولي شنو كوبي مع اوكي. دونك هادشي كيعطينا الحق نقولو بما ان هادي هي بتيتو ديال هادشي دونك هي هاد ليغاليتي بما انو عندنا هاد ليغاليتي دونك لا سوم من k تساوي 1 بلس 1 بلس لانفيني تاع 1 sur k ناقص ln دو k على k موان 1 غتساوي لا سوم من k تساوي 1 بلس 1 حتى بلس لانفيني تاع 1 sur 2 k carré plus جوتو
بلوس لا سوم. هنا قبيله غلطت ماشي تيتو ديال لا سوم، سي لا سوم ديال لي تيتو. بلوس لا سوم تاع تيتو دو ان سور كا كاري كار ان بلوس ان بلوس لانفيني. غادي يقول لنا هي تيتو تاع ان سور ان بلوس ان، وهادشي كامل غيكون ايكيفالون ل 1 plus 1 sur 1 plus 1, donc on déduit que هادشي كامل يكون égal 1 sur 1 plus 1 plus plutôt تاع 1 sur 1 plus 1. ونقدروا كذلك هادشي كامل يقدر يعطينا الحق نكتبو égalité égale à 1 sur 1 plus plutôt تاع 1 sur 1، حيت plutôt ديال هادي هي plutôt تاع 1 sur n، وهادي إلا زدنا ونقصنا 1 sur n غادي تبان لينا في الآخر بلي راها إيكال 1 sur 1 بلوس بلوتو تاع 1 sur 1. المهم زعما ندير ديك الحساب، وهادشي كامل هو في ان، و في ان كيما قلنا هي يو ان كاما ناقص يو ان كاما ناقص يو ان، و كاما ناقص يو ان هي كاما ناقص اش ان ناقص ال ان دو ان. إلا رجعنا للحسابات غادي تطلع لنا اش ان كتساوي كاما بلوس ال ان دو ان ناقص 1 sur 1 بلوس بلوتو تاع 1 sur 1. 1 sur 2 كاين واحد 2 كانت هاهي معرفتش فين قبيله، هي كاين واحد 1 sur 2 1 sur 2 كنظن هكا خاصها تخرج، معرفتش غلطت في شي حساب ولا شي حاجه، كان غلطت في شي حساب خاصها تخرج بلوس للاسف. لا نشوف الآن كتساوي في ان كا، يمكن غلط في الحساب الآخر، نعاود الحساب الآخر. قلنا يو ان تساوي، لا هي أصلا وقيلا في ان تساوي شحال، في ان هي يو ان ناقص كاما ماشي كاما ناقص يو ان، داكشي علاش خرجت لي غلطة. المهم صافي دابا ان ناقص كاما، دونك يو ان هي كاما بلوس في ان، و في ان هادي لقينا ايكيفالونت لهادشي، دونك سي كاما بلوس 1 sur 2 ان بلوس بلوتو تاع 1 sur ان، وهادي نعوضوها هي اش ان ناقص ال ان دو ان، ال ان دو ان غتمشي لهنا غتولي لينا بلوس ال ان دو ان. فوالا صافي دابا الحساب الآخر كنت غلط أنا في الإشارة، ماشي باكا. هذا هو السؤال الثاني. شوف السؤال الثاني ياك سالينا مبقاتش شي حاجة أخرى. صافي هو هذا. وهنا كتلاحظوا الأهمية دوك لي تيوغيم ديال ليكيفالونس، الأغلبية بزاف ديال الناس كنساوهم، معرفتش علاش واخا هما مهمين لهاد الدرجة. باكا حنا تعلمنا كيفاش نطبقوهم، مازال السؤال الثالث حتى هو نديروه في الأرشيف بوحدو باش ميطولوش لي فيديو بزاف. صافي إن شاء الله في لقاء آخر.